السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم ومحلكم اثاث ثقه. بسم الله ما شاء الله، اليوم جبنا لكم chambre à coucher en bois rouge، راكم découvrir دائما معنا جديد الله يبارك. هذه مخدومة خدمة بزاف بزاف luxury كيما راكم تشوفوا. نبداو ب la garde-robe 2 متر 40، فيها 4 portes coulissantes، 2 portes à panneaux، 2 portes avec miroir، يعني الشكل الخارجي تاعها كيما راكم تشوفوا باهي الله يبارك. نزيدو نشوفوا الداخل، هاي ليكم séparation côté homme côté femme, deux étagères, deux tiroirs et deux espaces pour la tenue. Et pour le côté gauche خاوتي، الجهة اليسرى، voilà حاجة نقية بزاف. La finition خاوتي هاي ليكم على المباشر، راكم تشوفوا فيها quatre étagères، يعني خمسة دفات ترفد لكم كامل القش الله يبارك. ننتقلوا نزيدو نشوفوا السرير 1 mètre 90 sur 1 mètre 60، le grand dossier راهو كبير كيما راكم تشوفوا فيه بال capitonné، عفوا، جاي كامل في l'antitache، l'encadrement كامل en bois rouge، les bandes كيما راكم تشوفوا فيه بزاف بزاف متقونين وهابطين. وهاو ليكم خوتي عندكم هاد le pouf اللي تقدروا ديبلاسيوه وتحطوه وين تحبوا، ويجي فيه deux tiroirs ب rail télescopique. نروحو نزيدو نشوفو les tables de nuit. Voilà خوتي les tables de nuit، deux tiroirs، toujours rail télescopique، poignées encastrées كيما راكم تلاحظوا، قاعدة زجاجيه في اللون الاسود، خدمة بزاف بزاف هايلة. واخر قطعه اللي هي la coiffeuse اللي راهي في style bureau واللي فيها sept tiroirs الله يبارك كيما راكم تلاحظوا فيه. وكالعادة خوتنا rail turque، ها ليكم خوتي sept tiroirs، حاجة ما شاء الله، قاعدات زجاجيه و l'encadrement تاع المراية راهو كامل en bois rouge. La chambre dark plus السعر تاعها 15 مليون و800، النقل والتركيب لجميع الولايات خوتنا، يعني وين ما تكونوا نجيب لكم الغرفة تاعكم وتخلصوا في دار. مرحبا بكم في محلكم محل اثاث ثقه، toujours les packs détente toujours disponibles خوتنا، فيه matelas détente، sommier، coffret، le pouf، porte-manteau، زوج مخايد ومسند ب 4 ملايين خوتي. والتوصيل نعاود نذكركم راهو جميع الولايات. مرحبا بكم عندنا، كان معكم الاخ عبد الرزاق من محل اثاث ثقة وسلام.